جيفري ابستين صار عنا بلبنان وتحديدا بطرابلس، وتعالوا احكي لكم شو القصة. فكرة في شاب لابس كوستيم تبع المونديال بقلب مطعم كراميل بطرابلس، بياخد البنوت اللي عمرها 4 سنين وبيروح فيها. فالست بتنتبه لهيدا الشيء وبتعيط له للبي وبتقله. فكر البي اول شيء انه اخدها على محل الكيدز بلاي جراوند لحتى تلعب، بتقله الست انه لا، راح فيه على زاوية تانية. ولو ما الست انتبهت لها كانت صارت مصيبة اكبر من هيك بكتير. بيروح البي لهونيك مطرح ما دلته الست، وبيلاقي ابستين حاطط البنت اللي عمرها 4 سنين بحضنه ومكشف عن بطنها. ولو ما لحقوا البي كان صار مصيبة أكبر من هيك. هلا المصيبة انه طلع لي فيديو لاديو كاركتر مع كراميل منزلين فيديو لشخص لابس نفس الكوستيم للشخص اللي تحرش فيه لهيدي البنت، رغم انه طلعوا بيان استنكروا فيه هيدا الشيء. طيب كيف هيدا التطابق اللي صاير بقلب الفيديو بين الشخص اللي لابس هيدا الشيء هون وهيدا الشخص اللي لابس نفس الكوستيم هون؟ اذا كانت الفكرة هيدا الشخص منه معهم وفات لجوا فهيدي مصيبة، واذا كان معهم فالمصيبة اعظم من هيك بكتير. كيف شخص اذا كان معهم بتوصفوه بدون ما يكون معكم اصلا هوية لإله، واذا ما كان معهم كيف اداره كراميل خلت هيدا الشخص يفوت لجوا ويكون موجود اصلا بين الاطفال شخص لا معروفه هويته ولا معروفه مين هو، وموجود بين الاولاد بدون ما يكون معروف اي تفاصيل عنه. بس فيا ريت ادو كاركتر بس يطلعوا بيان يبينوا يوضحوا فيه كيف نفس الشخص اللي لابس الكوستيم هون موجود هون، وإدارة كراميل استنكرت كيف هذا الشخص عم يفوت لجوا وعم بيكون متواجد بين الأولاد ومبين بكل الفيديوز اللي مصورينهم، وموجود هو جوا ولأنه موظف ولأنه مع إيديو كاركتر ولإله شغل جوا بالمطعم.